السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. ان شاء الله الحلقة دي مهمة جدا يا جدعان، علشان خاطر الوصلات والخراطيم اللي بتقعد تضرب وتبوظ وكلام من ده من الفني وهو شغال. في وصلات طبعا كتيرة ان شاء الله هنعرضها مع بعضينا، وفي استخدامات للأسف بتحصل بشكل خاطئ. ان شاء الله هنوضح كل دون ونشرح الوصلات السريعة والوصلات القديمة اللي هي في الأصل كانوا بيستخدموها، ونزل بعد كده الوصلات السريعة دي. هنوضح ان شاء الله الفرق بين الحاجات دي. الفيديو مهم على فكرة، مش للي شغالين في دهان العربية بس، الفيديو مهم يعني لكل واحد شغال في الدهانات، كل واحد عنده كمبروسر او مسدس وبيرش وبيتعامل مع شيل وحط الخرطوم واللواكير اللي بتضرب وكلام من ده. بصوا يا رجاله، في الاصل المسدسات كانت بتركب بالوصله دي. يعني كانوا بيجيبوا الخرطوم عادي على فكره، كان ممكن يركبوا الخرطوم كده وبقفيز، ويبدا ان هو الخرطوم يركب. ومهم جدا القفيز يكون قفيز محمل، يكون قفيز اللي هو الاصلي. يعني معلش لو غالي شويه، لان في افزان، بص بص شايف القفيز ده، بص عامل ازاي، شايف مسدود ازاي، ده نوع قوي. في منه بيكون مفتح كده، بيكون وصلات تعبانه كده، افزان تعبانه، دي ما تجيبهاش، لازم تجيب الاصلي في حاله اللي انت لو في القفيز. يعني ادي المسدس اهو، دي بتركب كده اهو اهي، دي زي ما احنا شايفين كانوا بيركبوها بالشكل دون، تمام. وبيجيبوا ودي بتيجي هنا اهو كده. طبعا الكلام ده الشغل القديم، احنا ان شاء الله هنشوف دلوقتي الشغل الجديد عامل ازاي، تمام. بيركبوها هنا كده اهو، ودي تركب هنا اهوت ويربطوا، تمام كده ربطت. يقوموا جايبين الخرطوم، هنفرض ان مش موجوده، يقوموا جايبين الخرطوم ومركبين الخرطوم هنا اهو كده اهوت، تمام. يعني يجيب قفيز اللي هو المحمل في الخرطوم دون اهو، زي قفيز ده زي محمل، ويبدا ان هو يربط. ومهم جدا عشان في ناس بتخطأ اخطاء يعني كارثيه بصراحه، فادحه للاسف. بيجيبوا ويركبوها في الخرطوم، يجيبوا دي يركبوها في الخرطوم هنا اهو. الكلام ده مش صح. دي معموله للوصله السريعه اللي هنشرحها ان شاء الله دلوقتي، اللي هي معموله لجي علشان خاطر تركب هنا اهوت، تركب كده اهو بس كده، عشان تاخد كده وما تطلعش. اللي يركب في الخرطوم اللي هو الشكل ده المشرشر دوت، شايفين الشكل المشرشر ده يا رجاله؟ اللي يركب في الخرطوم. ليه؟ علشان خاطر لما تركب في الخرطوم كده يبقى صعب ان هي اصلا تطلع الشرشره دي تمنعها، حتى لو انت مش مركب قفيز. انت هتركب قفيز، ولكن الفكره منها ان هي مشرشره علشان خاطر يبقى طلوعها صعب، حتى لو قفيز هوا او حاجه يبقى صعب ان هي تطلع. فكانوا بيجيبوا الخرطوم ويركبوه كل بقى ما يعوز يحل المسدس، يروح يملى ابويا او حاجه، يضطر ان هو يقفل المحبس العمومي، يقوم ما يفضي الهواء اللي في الخرطوم، ويبدا ان هو يحل دي كده اهوت. يقوم رايح مال المسدس بويا، ويرجع يربط نفس القصه تاني. الموضوع ده بقى قديم واتلغى، ونزل حاجه احدث اللي هي الوصله السريعه دي. زي ما احنا شايفين بتركب في الخرطوم من الناحيه دي ومن الناحيه التانيه. يعني ادي الخرطوم معانا اهو. ثانيه واحده بس نفضي الهواء عشان خاطر هنجرب لكم ان شاء الله الكلام دون عملي. بسم الله. بصوا يا رجاله، تمام. يعني بص هنا، حتى بص المحبس مفتوح، بيفتح الكمبروسر مليان هواء، احنا بنفتح وبنقفل، وديا ما بتطلعش هواء. ليه؟ دي وصله سريعه، ديا زي اللي راكبه هنا اهو، الهواء بيعدي، لكن جوه هنا في بنز قافل، ما يعديش الهواء غير لما ديا تركب كده اهو. دي تركب كده اهو، يبدا الهواء يمشي فين؟ في الخرطوم، يوصل للناحيه ديت. الناحيه دي ما تعديش الهواء غير لما انت تجيب المسدس وتركب المسدس هنا كده اهو، زي ما نشوف دلوقتي معانا وصله اهي. ده بيجي نبل كده اهو، ويفضل النبل يكون الواسع، يعني تجيب النبل الاوسع. ده نبل نوع ضيق، فيه بيكون اوسع، يسمح معاك بمرور الهواء بشكل افضل يعني. وديا يعني في منها بيكون في دكر وانتهى زي ما احنا شايفين، علشان خاطر في مسدسات ممكن تركب فيها كده اهو، ومسدسات ممكن تركب فيها الشكل زي ما احنا شايفين كده اهوت اهي. وتبدا اللي انت مجرد ما تركب المسدس هنا كده اهو، اصبح الهواء كده معدي كده، في هواء في المسدس، تمام. تبدا اللي انت تتحكم في الهواء وتدوس، يبدا ان الهواء
يطلع. فادي فكره الوصله السريعه. نجرب مع بعض كده اهون. ادي الهواء كده اهون زي ما احنا شايفين. طبعا افيز اصلي زي ما احنا شايفين، افيز اللي هو المحمل، ما نركبش الافيز العادي. ديت اللي هي يا رجاله، شايفين دي يا رجاله؟ ده نبل واسع اهو. شايفين دي المشرشره اهي. ما يجيش حد يركب من ديت، عشان واحد يجيب لي ويركبها هنا كده اهو. لا يا باشا، الصح انك تركب اللي هي المشرشره من هنا اهو، اللي هي مشرشره. يعني زي ديت مثلا، شايفين دي مشرشره ازاي؟ دي اللي تبات جوه الخرطوم. الخرطوم يبات كده اهو. الخرطوم لو حب يطلع هيدقر هنا اهو كده، مش هيعرف ان هو يطلع. تمام يا رجاله؟ فديا الجنب التاني مشرشر زي متعشق جوه الخرطوم ومتقرط عليه بقفيز محترم من الغالي اللي هو كويس قوي. لان الحاجات انت ممكن وانت بترش الهواء يقطع، تلاقي البويه طلعت من المسدس على العربيه او على الباب اللي انت بترشه او ايا كان النوع الحاجه اللي انت بترشها، فتسبب لك مشكله. فالحاجات مهمه جدا يا رجاله، علشان خاطر لا قدر الله ما يحصلش تلف في الشغل. فدلوقتي زي ما احنا شايفين ركبنا من الطرف ادي خرطوم الهواء الطرف اهو، وادي طرف اهو. الهواء هنا مفتوح، احنا فاتحين الهواء اهو. تمام. نيجي بص اللي هيحصل اهو. بسم الله. الهواء مشي في الخرطوم تماما، وصل لغايه هنا اهو. بص الوصله منع الهواء ان هو ان هو يعدي. تمام كده اهو اهي. ونقوم جايبين اللي هي الوصله دي لو ركبناها هنا كده على طول هتلاقي الهواء طلع على طول. نيجي نجرب سنه كده، هتلاقي الهواء هيطلع. لكن احنا عشان خاطر بس الصوت ما يطلعش عالي في الفيديو او حاجه، نركب كده اهوت اهي ركبت تمام ماشي. ممكن تحط حته تeflon صغير او حاجه، ويفضل في تجيب اللي هي اوسع. يعني بص هنا لو تاخدوا بالكم، شايفين النبل ده واسع ازاي؟ دي ضيقه شويه. كل ما كانت دي اوسع كل ما يسمح لك بمرور الهواء بشكل افضل واريحيه اكتر. يعني في منها اللي هي النبل بتاعها واسع. تمام. نيجي نركب هنا. بسم الله. بصوا يا رجاله اهو، الهواء كده عدى خلاص. هو في تنفيذ بس عشان خاطر دي عايز يتقرط عليها بمفتاح او حاجه وتركب لها حته تeflon. نيجي بقى ندوس اهو. شايفين يا رجاله؟ عايز انا اروح عامله بوهيه او حاجه من غير ما اقعد احل بقى الفيلم اللي كان معايا من غير القصص اهي. هشيل كده على طول بس، والهواء واصل لغايه هنا، وارميه كده اهو، اعلقه على اي حاجه واسيبه. اروح عامله البوهيه بتاعتي، احطها في المسدس وارجع اهي واركب واشتغل على طول. ارش زي ما انا عايز اهو بالشكل ده على فكره ده الكمبرسور ده ليه فيديو عندكم على القناه. هسيبه لكم ان شاء الله في الكومنت والوصف الديسكريبشن. لو اللي حابب ده كمبرسور انكو سايلنت ما بيطلعش صوت لما بيشتغل، ليه فيديو كامل عندكم على القناه على فكره. هسيبه لكم ان شاء الله في الوصف والتعليق مثبت والديسكريبشن. ماشي يا رجاله؟ وتبدا اللي انت تشتغل بسهوله جدا واريحيه جدا. ومعانا هنا شويه وصلات كده نوريها لكم. دي وصله يا رجاله كده اهو. ليه الوصله ليه؟ لو انت مثلا معاك خرطوم اهوت، الخرطوم ده اتقطع من هنا اهوت، عايز تلحمهم في بعض، تعمل بتجيب الوصله اللي هي اهي، وتبدا اللي انت تركبها في الجنب وتربطها بقفيز، وفي الجنب التاني وتربطها بقفيز. تمام اهي زي ما احنا شايفينها اهي. تمام يا رجاله؟ معاك انت خرطومين، كل خرطوم مثلا 4-5 متر، وعايز توصلهم ببعض، بتيجي في طرف من الخرطوم بتركب والطرف التاني اهي بتركب بردك التانية، وتبدا اللي انت تقرطهم كويس بالمفك، عشان خاطر ما يفلتش او حاجه. ادي شكل الوصله السريعه يا رجاله. يا رب يكون فيديو يا رجاله سهل ومفيد، الفيديو عجبك ترسل لنا اعجاب وتقول لنا ايه رايك. هل المحتوى يا رجاله الحمد لله بنقدم حاجه مفيده؟ قول لنا رايكم كده يا رجاله في التعليقات. هنا حتى بص في اي حاجه، دي بتاعت انبوبه، دي على فكره ده بتاعت منظم انبوبه تقريبا او حاجه. بص بردك علشان خاطر الخرطوم يربط فيها، وتبدا اللي انت بعد كده تركب اللاكور او القفيز وتربط. ما ينفعش اللي احنا نجيب القفيز على ده، ما ينفعش اللي احنا نركب الخرطوم في دي، عشان في ناس بتجيب الخرطوم تجيب الخرطوم وتحط ده هنا اهو. غلط، مش صح على فكره. الصح
دي اللي تتحط هنا كده اهو اهي، وتبدا اللي انت تربط. ليه؟ الشرشره دي بتمنع ان دي تفلت بسهوله، انما دي مش صح. تمام يا رجاله؟ يعني الحمد لله كده. ان شاء الله بردك ده نوع تاني من انواع الوصلات. يا رب يا رجاله ما يكون فيديو مفيد. ما تنسوناش في الدعاء، الله يخليكم يا رجاله، يعني دعواتكم كده، وتدعوا لابويا والستي وتدعوا لامواتكم والامواتي واموات المسلمين اجمعين. تمام الحمد لله، بفضل الله تم الموضوع يا رجاله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.